شوف، كلنا نملك كيبوردات وحواسيب في المنزل، سواء كانت جديدة أو قديمة لا نستعملها، ولكنها في الأخير ستظل موجودة. مهلا أصدقائي، اليوم سوف نقوم معا بكشف الحقيقة وتقبل الصدمة، فصدقوني لا أمزح معكم. فهل فكرتم يوما في فك أزرار هذا الكيبورد ورؤية ما تخبيه لكم تحتها؟ فهذه الأخيرة بؤرة لتجمع الوسخ، إذ وأنه من المحتمل أن تجد قميصك بداخلها. المهم والغرض كله من هذا الأمر هو تذكيرك فقط بتنظيف كيبوردك بشكل دوري. أبرز حضورك في التعليقات ودعم هذا المقطع. وداعا.